مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في هذا العدد الجديد من برنامجكم سلام وكلام. مرحبا براسيم وفاطمة اللي راهم معنا اليوم. خير. ضيفنا اليوم عفريت المندول. رحبوا معايا بالفنان محمد روان. كيفك؟ محمد روان، عندك دار كاري ولا شاري؟ ضيفنا الثاني c'est un bassiste من الكبار alias رضو. رحبوا معايا برضوان.